انا هاد السيده ولاد لو كوبل ملي كانوا في انستغرام ومشهورين اوتون كو كوبل انا عمري ما تبعتهم سو ني با جو نو سوي با لور سيبل ما سي با مون ستيل ياك مي كنلقاوهم في لاكتواليتي في طوندونس طالعين دونك جو ريغارد كوم تو الموند. Et هاد الصباح عاد قالوا لي الناس بان راه l'enfant qu'ils ont ensemble est un enfant qui a un problème de santé au niveau des jambes وماما معذبه معاه ما بين لي كيني ما بين الاطباء. وانت الظرافات بدون رحمه عارف المراه معذبه مع سون انفون. شتي حنا وليداتنا كيكونوا فيهم الحلاقم ولا ان بوتي بروبليم صغير او نيفو دو لا سونتي وكنمرضوا. زيد من غير انك مرونه مع طون انفون في ان بروبليم كي جو بونس سيريو انت طلقتي تليبيريتي وكتنشر في السعاده ديالك وفي البروغرامات اليوتيوبيه وعلى مواقع التواصل. هادشي كله مخطط ليه زعما د مانيير اسكو تو با بارطاجي تا نوفيل في افيك لي جون. سير قابلها ولدك وقف معاه لي كونسلطاسيون كل نهار ها الكيني ها لا ريدوكاسيون ان بون بير اكزومبلير ساليت كلشي ودرتي اللي عليك وشاط لك الوقت. اش كنقول لكم نتوما ديروا لي كارت بارطاجي مع الرجاله البنات ما كتصنطوش. انتي توحلي كومبليتمون باسكو تو اون مير وهو راه حتى هو سي ان بير راه حتى هو خاص يكون عنده اكزاكتومون لي ميم ريسبونسابيلتي كو توا. البنات خاصكم تحلوا عينيكم. علاش كتهزوا الحمل كله علاش باش يشيطوا ليه الفلوس ويشيط ليه الوقت ويتحيدي ليه ستريس حتى ارتاح وحتى حلبو قلبو تحل لوحده اخرى. وانتي الظريفه الله الا قيلي بك شي جليسه مزيانه باش نحل لك المخ والمخيخ والبصره السيسائيه والعينين وتشوفي مزيان كنتو ان تران دو جايه زالقه مع واحد الدرديبه مازال ما فراسكش ودابا هو فرحان. عرفتوا ليغو ديالو فين واصل دابا. جو بارل دو لوي الصفحات كيحطوا تصويرته هو وياها ودابا يلاه دايرين واحد لا فيديو من يوم تلاقينا انا وياك في شي هو كضحك. راه حنا اللي كنضحكوا عليك كاملين قوم ديال العيالات لي فام حنا اللي مدورين عليك ضحك وبقات فينا ديك مسكينه ديك الدريريه. ايوا راه ما عندك اولد عمي راه ما عندك زعما سمارت ما سمارت والو. كنتي تكون سمارت كنتي تاخد دا سيتواسيون او طون كو بير ديفورسي كي سوكوب دو سون انفون وتلقى دي سوجي بوكو بلوس انتريسون سون utiliser une jeune femme qui est dans une situation délicate. دابا نيري على بلان دابا هو دخل في الدخله الوالده ديالها لاله توفات دونك اي دون اون هيبر فراجيليتي انكرويابل وغيتزرع معاها وراك بنت عمي الزوينه لا مانيبيولاسيون كومون il va te manipuler ضربك الفيقه دون كيلكو زاني وحطك معايا هنا مرحبا الزين ديالي تقدري تسيرتي لي ميساج. بالنسبه للناس اللي كيقولي دابا انت شهرتي اولا هو مشهور ما كيتسناش مننا نهضر عليه باش يزيد يتشهر. ثانيا الا كانت الشهره غادي تجي على لو ميبري ديال دي ميليي دو فام اي لا ان دو بوكو دو فام باسكو اي مرا دازت من لا ميم سيتوياسيون غتزيد تكرهو بصحه. داكشي اللي بغيت لك اخويا. يلا الناس كيبغيو يتشهروا يلقاو لامور دي جون يحب الناس راه شي حاجه زوينه. لا انت اليوم في هاد لا بيريود سنيتي على لو ميبري ديال بوكو دو جون من خاطر هذاك الفوج اللي عندك ديال الي هادوك راه بحالك ils te ressemblent vous faites partie des gens اللي ما فيهمش الرحمه. دونك على عين باخر المستجدات لوم اون كيستيون تواصل معايا سور انستغرام اون ميساجري فوز ايماجيني انني عاود درت ليها غوماج سافوناج وبيان سور قال الله تعالى قال الرسول عليه الصلاه والسلام جبد لي شي حديث vous imaginez mes réponses. ومن بعد قال لي هي انا درت لها لانيفرسير حتى شي مقهوره على امها وفي واحد القوقعه وسول ان اكسبير وقالوا ليه مزيان باش تخرج من القوقعه وانا ما سحبت يدها لاس فيغاس ومن لاس فيغاس دوزها لغوم ومن غوم دوزها لميلان دار لها شوبينغ باش مسكينه تنسى شويه لو دوي. بنيتي كنتي كتفرجي فيا لو دوي عنده احكامه وعنده واحد المراحل غادي تدوزي منهم ومجبور عليك تدوزي منهم. فينا هو الخاطر باش تصوري وفينا هو الخاطر باش ديري ستوريات وقال لك هذوك ستوريات ديال الحب والتعانيق داروهم قبل ما توفى ماماها
ايوا اش بوستيتوهم؟ قال لي انا غنهضر معك كلام الله، واليتيمه فلا تقهر، وانت قهرتي اليوم ديك اليتيمه وبكيتيها. انا عاد خرجت من الخدمه مشيت طليت عليها. كيقول لك الله بروتيج تا فام، يقول لك العقل السيده اون بيريود دو دوي خاصها تقابل النفسيه ديالها وتبعد على لي ريزو سوسيو. اللي كيبغي مرتو بصح نيتو عارف ما عندهاش خبره في لي ريزو سوسيو، حنا عارفين لي ريزو سوسيو كيفاش دايرين، ما غاديش يمانيبيلو ويستعملها باش دور عليه الهضره ويكون لو سوجي د الساعه. اونط اتوا، حشومه وعيب وعار عليك. البنت باقا صغيره اون بيريود قاصحه بزاف، وانت تو اون تران دو لا مانيبيولي باش يعجبك الحال والناس يهضروا عليك وانت اوفون تقول واه كيهضروا عليا. tu es un sadique اللي كيبوستي دوك الفيديوهات ديال بيت النعاس باش طون اكس فام تشوفهم. tu es sadique. اش من ربح عندك انت كتبوستي دوك الفيديوهات ديال الرومانسيه؟ اش من علاش اش استفدتي؟ هذا هو الدين، وهذا هو قال الله وقال الرسول، وهذا هو تو بروتيج تا فام. يا الظريفه الزوينه نصيحتي لك من امراه لامراه، غير خرجي من لي ريزو سوسيو، لانك دخلتي دخله خايبه. ما دخله ما والو. زلقه اللي في هذيك الحكاكه د مطيشه، عرفتيها؟ زلقه ديال الحكاكه د مطيشه. نو غير خرجيو. تبارك الله راجلك الى بوكو دو مويان، يمشي يشري لك شي شوغوم فرقع وسيري ديروا لو تور ما بين لاند لاندونيزي لا ماليزي، وجيبي التواب الفريح وكونسونتر-toi sur tes créations. وسيري الناس اللي كيمشيو اون فوا بار سيمين عند ان بسين تيسيري 3 فوا بار سيمين باش دوزي ان شاء الله هاد لا بيريود اللي انت فيها بطريقه مزيانه، وما تزربيش بالولاد. ترياتي تعرفي راسك اش كديري دابا، راك باقا مقلوبه بلا ديبرسيون. انا كنت كنعرفك ما نخليك ديري والو وانت في اون بيريود ديفيسيل. ماما كانت مريضه الله يرحمها ويسع عليها. لا بيريود دو دوي تو بالنسبه لي على حد علمي ملي كيكون شي واحد في اون سيتواسيون ديفيسيل، لان دي بارون كيكون مريض بزاف، كيكون في اون مالادي اللي الامور غادا وكتنزل، ما يمكنش لك تشاركي حياتك مع كيكان اللي حتى هو فريشمون ديفورسي لا انت ايكيليبري ولا هو ايكيليبري، كتنوضو كتبنيو شي حاجه. انا راه كلشي تخليها لراسي الا علاش مبوستين شميم ديال بيت النعاس دي كل سعاده انتو فيها. بعد انت توي الواد تخف ان بونور، انت باقا واحله مع لو دوي. قولوا لي شكون فيكم في لا بيريود دو دوي كانت راشقه ليه على البوسان والتعناق والتشاميم؟ قولوا لي شكون اللي في لا بيريود دو دوي كتكون راشقه ليه على الفيديو والبوز. نسمحوا لي باسكو قال لي هذاك الشيء كان قبل. وانت يا مطيح سنانك في لي ريزو سوسيو، ما عرفتش بنادم غادي يدير لو ليان. هادي 2 سيمين و 3 سيمين الفردوس الاعلى الله يرحمها ويوليها برحمته، من بعد العيد ميلاد حتى قالوا لك البسيكولوج ولي زيكسبير صحابك بانك خصك تخرج من القوقعه، دونك درتي لها عيد ميلاد سوربريز. ومن بعد لونسيتو لنا الفيديو ديال السعاده اللي حنا فيه السعاده، والله تلاقين على من طنزو، ولكن لا سا مارش با الفيلم. شوفي يا حبيبه غير حيدي لي ريزو سوسيو، لان ماشي جيتي في واحد الوقت ماشي وقتك بنيتي. سيري خذ لها اخويا واحد الشوغوم بشي 200 مليون وعمر لها السلعه بشي 250. وكاين غير التوابات ديال 30,000 50,000 100,000 كاين. تبارك الله راه لي كرياتريس الواعرين. جو بو سيتي ذهب بن عبود، راه ما كاين غير جو بونس تكون هي كتعرفها. عندك مريم بالخياط راه كيخدموا على لي كرياسيون ديالهم، التوابات الفريع، على مجموعه النباتات وعلى دير لها شي اتولي في الطرازات والنباتات، وحيدوا عليكم لي ريزو سوسيو لانكم ما صدقتوش في هذه اللعبه هذه. نو انا qui suis toujours avec les femmes، انا مون كونساي حبيبه غير ايفيت لي ريزو سوسيو، ما دخلتي دخله ديال نو. سينون كاين هذاك لو جونغ اللي يقول لك نو مايا مي لو ميك سي ان كوتش. Donc, non mais Maya, tu te rends pas compte, le mec c'est un coach, c'est un ingénieur, après il a fait son doctorat, il est trop fort, le type, tu vois, il a réussi à la faire sortir de sa dépression, de son deuil, en comme ça, un anniversaire de l'amour, et c'est bon, elle a
dépasser avec vraiment avec beaucoup de courage. Le type est trop fort. Tu sais, le type c'est une boule d'amour. Une fois avec une femme, il la rend épanouie, super heureuse.